مرحبا، كيفكم؟ اليوم حاعمل تبولة الكينوا، والكينوا بديل عن البرغل للناس اللي بيعانوا من حساسية القمح أو الجلوتين، وطبعا صحية وطعمها كتير طيب. استخدمت هذا النوع مخلوط بين الكينوا الحمراء والبيضة. ولطبخ الكينوا بطنجرة على النار بنزل فيها نص كوب من الكينوا مغسولة ومصفاية مع كوب من المي، ومعيار الطبخ لكل كوب من الكينوا كوبين من المي. بعد ما غليت بغطي الطنجرة وبهدي النار حتى تتشرب كل المي وتستوي. بشيل الطنجرة من على النار وببردها ببولة فيها مي وتلج علشان توقف سوا وما تتكتل وتبرد بسرعة. ولنعمل التبولة رح نحتاج البقدونس والنعناع والبصل الأخضر والبندورة والرمان اختياري، بس بيعطي طعم كتير طيب للتبولة. بنقي وراق البقدونس لأن الأعواد يابسة وسميكة، ولأن أطيب من غير الأعواد، بس إذا كانت الأعواد ناعمة ممكن أفرمها مع البقدونس. بنقي وراق النعناع، ودايما حاولوا تكون الخضرة فريش. لو بدكم تعملوا تبولة أو فتوش أو أي نوع سلطة حتكون ألوانها حلوة وأكيد كلها فوائد. وهلأ صارت الكمية جاهزة للفرم. بجمع البقدونس وبلمه تحت ايدي وبتني اصابيعي لجوا علشان اقدر افرم بسرعة وتكون الفرمة ناعمة. واهم حاجة تكون السكينة حامية. البقدونس والنعناع ما بغسلهم قبل الفرم علشان ما تسود التبولة. كمان وهم ناشفين بقدر اتحكم بالفرم والتنعيم اكتر. بلم البقدونس والنعناع وبحطهم بصحن في مي باردة وحغسلهم بخل وملح. بصفيهم وبرجع بغسلهم بمي باردة وبنشفهم بمجففة الخضرة. ولصوص التبولة عصير ليمونة و3 معالق من زيت الزيتون مع شوي من برش الليمون ومعلقة ونص صغيرة من الملح. بخلطهم وبتركهم على جنب. وعلشان تكون التبولة على أصولها لازم نفرم البندورة لفرم ناعم. وبالنسبة للبندورة في ناس بتحب تاخد لحم البندورة بس للتبولة وتترك البذور. أنا بحب أفرم البندورة كاملة وأستخدمها كلها زي ما هي. بنقل البندورة للصحن اللي حخلط فيه التبولة. حطيت فيه البقدونس والكينوا والرمان، وحبدأ أفرم البصل الأخضر. بحاول أقصه من النص علشان أقدر أنعمه. ضفت البصل لصحن التبولة وبخلط كل المكونات بإيدي علشان أقدر أخلطها مع بعضها. الألوان روعة والطعم كتير طيب، ريحتها كتير شهية. بالنسبة لصوص السلطات دائما بتضيفوا الصوص قبل التقديم علشان ما تدبل السلطة. بسكب الدريسنج على التبولة. ممكن تتحكموا بالكمية اللي بدكم إياها. في ناس بتحب التبولة تكون ناشفة، أنا بحبها تكون غرقانة بالليمون وزيت الزيتون وبتطلع كتير أطيب. بقلب التبولة مع الصوص وبقدمها مع الدجاج المشوي أو الكبة أو ورق العنب والمشاوي. أتمنى أكون أفدتكم. بألف صحة وهنا.